السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم من جديد في قناتنا كرياسيون اغي كوزين اللي هي قناتي وقناتكم. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. اليوم جبت لكم فيديو ديال الطريقه كيفاش كنصوبوا لي فون دو تارت سكري. حنا دابا على ابواب رمضان كنبغيو الحلو وكنبغيو المالح، والله يدخلوا علينا ان شاء الله بالصحه والسلامه وطول العمر للجميع ويرفد علينا ربي ان شاء الله هذا الوباء. اذا غادي نقدم لكم المكونات اللي غنحتاجو في هاد لي فون دو طارت، وانتوما هاد لي فون دو طارت غيمكن لكم تعمروهم باي حشوه بغيتيو، غير الحشوه اللي غادي تكون سكري بيان سور، حلوه ماشي مالحه، حيت حنا غادي ندير فيهم السكر. اذا على بركه الله نقولوا بسم الله. غادي نقدم لكم المقادير بعدا. عندي هنا 250 غرام ديال الفورس الدقيق الابيض اللي غربلته وعودت 2 المرات، صالح ديال الحلويات اللي كنخدموا الحلويات. عندي 150 غرام ديال الزبده طريه اللي كتكون مزيانه ديال العبار ولا ديال نوعيه مزيانه، ماشي زبده اي زبده، من الاحسن ما نخدموش ديال لي بواط، ولكن اللي اضطرت وبغات تخدم ديال الزبده د لابواط يمكن لها تخدمها. عندي 100 غرام ديال السكر كلاصي، لو سكر كلاصي 100 غرام، وعندنا 50 غرام ديال بودره اللوز كتشوفوا اللي غنديروها في هذا الخليط. عندي بيضه وحده وعندي قبيصه د الملح. اذا على بركه الله نبداو الطريقه ديال العمل ديال هاد لي ميني طارت. بيان سور ما نساوش لي مول اللي غادي نخدمو، انا غادي نديرها في هادو وانتم حرين، اللي بغات ديرها في شي حاجه ديرها، اللي عندها داك لي سيركل دايرين يمكن لا تخدمهم، انا غنخدمهم في هادو. وهذا ان سيركل باش غادي نقطع العجينه باش كتجيني متساويه على قد لي مول ديالي. اذا على بركه الله غنبدا. اول حاجه غادي ندير 200 غرام ديال الفورس اللي قلنا، غادي نزيد عليها السكر كلاصي، نتمنى تكون الرؤيه واضحه. لو سكر كلاصي غنزيدو على الدقيق، وغنزيد عليهم 50 غرام ديال بودره اللوز، واحد القبيصه ديال الملح، وغنخلط النواشف مزيان مع بعضياتهم. غادي تلاحظوا انني راه ما درت لا خمارات لا حتى شي حاجه، فقط الدقيق هنا عندي الدقيق والسكر كلاصي وبودره اللوز. غير خصنا نخلطوهم مزيان باش يتخلطوا مزيان، يدخلوا بعضياتهم مزيان. من بعد ما خلطت النواشف كامله غادي نضيف لها 150 غرام ديال الزبده، 150 غرام ديال الزبده اللي قطعتها قطع صغيره. كنضيفوها مره واحده. هنا الطريقه باش غنخدموها، غادي غير نبسبسو هذا الدقيق هذا بهذا الزبده هذه، غادي نجي نخلطوها غير برؤوس الاصابع، ما غنعركوها ما والو، غير بشويه غنمشيو مع الطحين وهاد المواد هذه حتى غادي تدخل لنا فيها مزيان هاد الزبده. الزبده تصابت عندي شويه بارده، ما الا كانت بحراره المطبخ كان احسن، غتسهل عليكم العمليه.
اذا هنا حنا خلطنا مزيان هاد الزبده، دخلناها مزيان في الدقيق ديالنا كيف كتشوفوا، تبسبسات مزيان. هانتوما كتشوفوا كيف كيولي. غادي ندير واحد الحفيره في الوسط، وغادي نضيف البيضه اللي عندي واحده. بسم الله. وهاد البيضه بها غادي نخلط هاد الطحين هذا ديالي. ما كاينه حتى شي اضافه اخرى اللي غادي تزيدوا، فقط تتبعوا العناصر اللي عطيتكم بالتدقيق، وان شاء الله غادي ينجحوا معكم هاد لي فون دي طارت. انا غنديرهم دي ميني طارت، واللي بغات دير اون طارت كبيره وكانت عندها الحشوه جاهزه يمكن لها ديرها طارطه وحده كبيره وتعمرها باي حشوه بغات. انا ما نستمتع حتى بشي حاجه من غير اللوز اللي درت لها، من غير لا بات داموند اللي درت، لا بات داموند اللي درت، بلوتو لا بودر داموند، غبره اللوز ماشي لا بات. اذا غادي نجمعها كامله هكذا وغادي نرجع معكم ان شاء الله. لاباط ديالنا هي وجدات، كتشوفوا كتجي رطبه، ما غنعركوها ما والو. كنعرفوا ان لاباط سابلي ما خصهاش العريك، حيت الا تعركات كتولي كتجبد. اذا انا غناخذ واحد البابي سولفيريزي وغادي نلويها فيه ونخليها واحد الفتره في الثلاجه. هي كتشوفوا دابا غادي نخليها في هذا البابي بلاستيفيل اللي درتها، وغنحطها في الثلاجه فتره ديال نص ساعه المكانه ترتاح مزيان، وعاد ان شاء الله نرجع معكم ونديروا الطريقه الثانيه ان شاء الله. اذا هنا بعد ما خرجناها من الثلاجه خليتها كيف قلت لكم نص ساعه المكانه في الثلاجه وخرجتها، غادي نقسم العجين ديالي. باش ما نخدموهاش دفعه وحده، وباش ما تبقاش تشد لنا العجينه، لان هاد العجينه الصابلي ما تتبغيش تعرك وتعود. اذا غناخذ غير قطعه بقطعه، والاخرى غنخليها في السلوفان ديالها حتى نحتاجها. غنحطها جانبا وغناخذ طرف هكذا من بول، وغنطلقها ما بين جوج ديال الورقات ديال السلوفان. ما ديروهاش رقيقه بزاف وما تخليوهاش نون بلو غليظه. انا غنوريكم السمك اللي غنخلي فيها شحال. بما ان العجينه ديالنا معجونه غير بالزبده كما عارفين، غنمشيو معاها غير بشويه. غادي ناخذ هذا لو سيركل اللي عندي وغنقطع به دائره الاولى، الدائره الثانيه. انا العجينه عطاتني جوج ديال الدوائر. وهاد العجينه اللي كتبقى ما كنعركوهاش، كنحطو طرف فوق طرف وكنعاود نقرصوه مع الطرف الاخرين اللي غادي يبقاو. غادي ناخذ لو مول وغنحط العجين ديالي في لو مول ونقادها. كنقادوها هكذا بين يدينا وكنحيدو الزوائد كيف كتشوفوا هكذا.
كنفيكسيوها مزيان في المول. حنا ما دهناه ما والو، لان فيها الزبده الكافيه. اذا كيف كتشوفوا ها هما دوك كيف تيجيو، ها السمك ديال العجينه ديالنا كيف كيجي. واللي عنده داك لي سيركل دايرين تيمكن له يصوب القياس ديالهم حتى هو. كنقطعوا الذره الاولى والذره الثانيه كيعجبوني هكا مزوقين، تيجيو مزيونين دي ميني طاغط هكذا. اذا انا غنكمل العجين ديالي كله بنفس الطريقه كيف وريتكم، ونرجع معكم. ما تمشيوش، خليكم معايا باش تشوفوا النهايه ديال هاد لي ميني طاغط كيف كتجي، النتيجه النهائيه بلوتو. اذا اخواني اخواتي كيف كتشوفوا لي فون دو طاغط ديالنا باردون ها هما دو واجدين. غادي ديجا راه عندي الفران شاعله كيسخن على درجه حراره 180. غادي ندخلهم الفران، ما غاديش نخليوهم يتحمروا بزاف، خلي حتى تشوفوا النتيجه النهائيه ديالهم. بحال غندير لهم غير نص طياب، ما غاديش نطيبوهم في مره لان ما غاديش نعمروهم. ملي كنكونوا غنديروا الحشوه في نفس الوقت يمكن نخليهم خضر ونعمروهم ونديرهم يطيبوا. بما انني انا ما غاديش نعمرهم دابا، غادي نديرهم في الفران يديروا نص طيبه ديالهم تقبط العجينه، وغنرجع عندكم نوريكم النتيجه ان شاء الله. سمحوا لي اخواني اخواتي، نسيت ما قلت لكمش اننا كنعمروا لهم لي فون ديالهم هكا بالحمص. حمص، لوبيا، عدس، اي حاجه عندكم كديروها هنا وكتضغطوا شويه بيديكم باش باش العجين ديالنا ما كيتنفخش، لان هاد لي فون دي طارت ما يمكنناش نتقبوهم. اذا كنعمروهم هكذا بالحمص ولا بعدس ولا بلوبيا. الاغلبيه كنخدموا الحمص ولا اللوبيا، العدس نو لان العدس رقيقه ودغيا غادي تشوط لكم في الفران. الحمص واللوبيا تيقبطوا السخونيه. اذا انا غادي نديرهم في الفران يطيبوا ومن بعد نوريكم النتيجه النهائيه ان شاء الله ديالهم. اذا اخواني اخواتي النتيجه النهائيه ديالنا ديال لي طارت ديال لي فون دو طارت سكري هي هذه كيف كتشوفوا. ها هما كيجيو رائعين. انا راه حمرتهم شويش لان غادي نعمرهم بلا كريم باتيسيير ولي فروي. دونك من بعد ندير لكم اون فيديو ان شاء الله ديالهم، مني نعمرهم نصوب لكم اون فيديو ديالهم ان شاء الله. كنتمنى تكون عجبتكم لا فيديو د هذا النهار، ودعموني بلي لايك ديالكم وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. وبالنسبه للجدد ما ينساوش يضغطوا على زر الجرس. ومرحبا بك بالجميع، والى فيديو قادم ان شاء الله.